الرحمن على العرش استوى ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما الرحمن على العرش استوى بسم الله الرحمن الرحيم يا سلام أحسنت وأجملت يا شيخ بارك الله. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما تحت وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر الرحمن على العرش استوى الرحمن على العرش استوى ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت
صوتك وعمرك وجمالك. الله إذ رأى فقال منها بقبس أو أجد على فلما صوتك وعمرك وجمالك. يا سلام يا شيخ.